بالشقه المعاكسة لموقع الصاروخ، يعني وين نزل. ف الله ستر والحمد لله فيش اصابات عندنا، بس الضربة في العقارات في البيوت يعني. صاب عندي الصاروخ اخترق سقف البيت وارضيه البيت وارضيه البيت اللي تحتيه، وصل يعني ثلاث مراحل او ثلاث بيوت. والمفروض انه هذه الحرب تتوقف، مش بس عشان يعني اليوم نزل صاروخ عندي، لانه هذا ما بفيد حدا ولا اي انسان. ممكن انه وعبر التاريخ كله كل حروبات العالم انتهت بالاخر على طاولة المفاوضات، فالمفروض انه هذه الحرب تتوقف اليوم قبل بكره. هيك انا حسب رايي من غير لهون سنة.